هي ديك النية اللي مازال شي واحد اللي باغيين يشدوا فيا ما فهموهاش encore مازال. والله يحتيها لهم ان شاء الله، الله يحتيها لهم. من دابا ولا ملي تيحجوا ولا يديروا العمرة غيفهموا شنو هي النيه. النية هي تكون مع الفرقه، ما لعبش انا معاك، خسارة انا معاك. اش حنا لاعبين اكثر من Coupe d'Afrique؟ علاش غير Coupe d'Afrique؟ Coupe d'Afrique ان شاء الله بغينا نديوها، وان شاء الله غنديوها ان شاء الله. بغينا نخليو شي حاجة لوليداتنا، واحد الجو اللي غيعيشوا في هذا الشهر ديال Coupe d'Afrique. ملي غتسالي هاد Coupe d'Afrique، ماشي غير ال titre يشوفوا حكيمي ان شاء الله يديها. هادي داوها الارقام، ديناها. بغيتو تمشيو، دينا Coupe d'Afrique. الناس اللي باغيين يديروا pression على المغرب، اما داوش، حنا دينا كلشي في l'Afrique دابا، toutes les catégories. Donc دينا، واحنا احسن parcours في la Coupe du monde، المغرب اللي داتها. ولا جلسنا مع اي واحد في l'Afrique يجي يقول لنا ديتو Coupe d'Afrique؟ دينا Coupe d'Afrique. Coupe du monde شكون احسن فرقه؟ المغرب دارتها. دينا كلشي. اللي خلينا كثر في العالم ماشي ديك ال demi-finale. انا ملي كنسافر في les clubs، كنسافر على برا، اش كيقولوا لي المغاربه؟ عجبونا l'état d'esprit، عجبونا الوالدين ديالهم في ال tribune، عجبونا الجو ديالهم في ال tribune، les supporters كيعيشين. كنخليو شي حاجة اللي كثار من la victoire. Donc علاش كنقول لكم ال renard عندنا، القلب ديال الدراري عندهم. حنا خصنا الاجواء ديالنا يبدا يتبدل، وانتوما اسباب الاولين غتحطوا l'énergie ملي كتكتبوا une fausse information. وليد مشى لهي، قال البلعامري خصو يمشي ولا ما لعبش هنا، ما باغيش يلعب لهي، ما جابش هذا، هاد اللاعب ما يستاهلش يجي، هاد اللاعب ما بقاش كيماركي ما خصوش يجي. حنا ما كديروش الجو، بالعكس خصنا نجمعوا. قلت لكم في Coupe du monde نجمعوا ونجمعوا اي يكون من الصغير حتى الكبير، باش مور هاد la Coupe d'Afrique غنخليو شي حاجة لوليداتنا ملي غيعيشوا حتى هما غيكبروا بحال حنا، كنا عندهم اللحية ويهضروا مع الولد: انا عشت هاد la Coupe d'Afrique في المغرب، دينا Coupe d'Afrique، بحال اجواء كانت واعرة و l'éducation وكيفاش عايشوا les supporters. ولا درتو هادشي، ال Coupe d'Afrique ما غاديش تخرج من المغرب، نقولها لكم دابا. باني j'ai des satisfactions الصراحه. بلال بصراحة il a fait une très bonne saison وكيكبر مع الفرقه، وعندي des certitudes معاه. الصيباري تا هو une saison extraordinaire. عز الدين واحد اللي كنعاول ديما عليه، parce que c'est quelqu'un اللي كنعرف le talent اللي عنده. Des fois عنده des hauts، عنده des bas، بالحق عندي la certitude اللي ديما ملي كيلبس ال tenue ديال المنتخب كيموت معنا وكيتقاتل. Après ديما كاين un poste. ريتشاردسون راجع، parce que هو راجع في مستوى، رجع في les 3 dernières semaines في المستوى اللي كنتسنى منه، وديما je suis exigeant عليه، كنتسنى اكثر منه parce que كنعرف les qualités ديالو. وفي ال poste ديال يوسف، ديال سفيان امرابط، c'est une certitude، ديما عنده l'expérience ديال l'Afrique، ديما كيعطي الجد ديالو. وعندنا peut-être في هذا ال poste بحال اللي قلتي d'autres profils. حك les profils اللي كنقول ديما، بحال اللي قلت لكم على الاجواء، على l'énergie، انا il me faut des joueurs à 100% impliqués في la Coupe d'Afrique وفي ال projet ديال المنتخب. في les choix ديالهم خصهم يوريوني ديما ملي la priorité ديالهم هي المغرب قبل le club، قبل كلشي. ملي ما كنحاش la priorité ديالهم ماشي المغرب، ما نقدرش انا نهز واحد ولا نجيب واحد اللي واخا يكون يطير، اللي بال ديالو ماشي على المغرب. وهذه اللي خصكم تفهموا. بالحق مرة مرة كيتبدلوا تا هما. نهار اللي تبدلوا كنحاسني جايين بالقلب ديالهم يتقاتلوا على المنتخب، مرحبا، la porte elle est jamais fermée بالنسبة لي. حيت ملي ما كنحسش ماشي 100%، خصني نشد الباب ونزيد القدام على l'importance de l'équipe nationale كدوز قبل من كاملين. عادي، c'est un choix. Je pense que امين.